نواصل مع التطبيقات المتعلقه بالشكل الجبري الاسي المثلثي للعدد المركب. دونك كان حلينا التمرين رقم 1 رقم 2 ونمر الى التمرين رقم 3 والاهداف دائما هي تطبيق الشكل المثلثي والاسي من اجل الحساب المباشر وبعض الاستنتاجات. اذا عندنا عددان مركبان وزاد واحد وزاد اثنين، مطلوب كتابه الاعداد المركبه في شكلها الجبري، ثم يطلب استنتاج كل من زاد واحد في زاد اثنين وزاد واحد على زاد اثنين في الشكل الاسي ثم الجبري. دونك نلاحظ ضرب قسمه تطبيق الخواص. وبطبيعه الحال هذان العددان المركبان راح ينتجوا زوايا غير شهيره. نستنتج في الاخير سينوس كوسينوس 5 بي على 12 بي على 12 ثم 7 بي على 12 كما هو الحال في التمرين رقم 2. دونك ننطلق مع الحساب الاولي. اذا المطلوب كتابه زاد واحد وزاد اثنين في الشكل الجبري. إذا عندنا زائد واحد هو العدد المركب اي بي على 6. طبعا للحصول على الشكل الجبري انطلاقا من الشكل الأسي يجب المرور مباشرة بالشكل المثلثي إلا في حالات خاصة اللي هي عندما يكون هنا بي أو كابي بشكل عام صفر أو بي على 2 أو 3 على 2 راح يكون تخيلي صرف أو حقيقي يمكن نحصل النتيجة بطريقة مباشرة. مثلا عندنا اي بي هو ناقص واحد. لماذا؟ لأن اي بي هو كوس بي زائد اي سينوس بي. دونك عندما تكون الزاوية هنا بي يكون هذا المقدار دائما مساويا إلى ناقص واحد. اي صفر يساوي واحد لأنه على الشكل كوس صفر زائد اي سينوس صفر. هذا صفر هذا واحد، هذا صفر هذا ناقص واحد. دونك عندما يكون هذا حقيقي يكون سوا زائد واحد أو ناقص واحد. ونفس الملاحظة لما يكون تخيلي صرف يكون معامل اي اسمه موجب أو سالب. نرجع إلى بعد الحساب. أما في باقي الملاحظات يجب المرور بالشكل المثلثي. دونك نعاود نكتب هذا في الشكل المثلثي طويلته واحد. دونك يكتب كوس بي على 6 زائد اي سينوس بي على 6. ونعوض بطبيعة الحال كوسينوس سينوس بي على 6. كوس بي على 6 هو عبارة عن جذر 3 على 2. سينوس بي على 6 هي 1 على 2. دونك هذا الشكل الجبري زاد واحد. الشكل الجبري اللي زاد 2 هو اي بي على 4 راح يعطينا كوس بي على 4 زائد اي سينوس بي على 4. عند التعويض الجبري كوس بي على 4 هو جذر 2 على 2 زائد اي في جذر 2 على 2 هو سينوس بي على 4. دونك هذا الشكل الجبري اللي زاد واحد وهذا الشكل الجبري اللي زاد 2. إذا العدد المركب هذا زاد واحد اي بي على 6 هو جذر 3 على 2 زائد 1 على 2 اي، وهذا العدد المركب هو جذر 2 على 2 زائد جذر 2 على 2 اي. دونك كان هذا السؤال رقم 1. نمر الآن إلى السؤال رقم 2. دونك انتبهوا مليح الزوايا الشهيرة والأرباع باش ما نخطوش في القيم الجبرية. ثم نمر إلى السؤال رقم 2. كان الهدف منه هو تطبيق الخواص. مطلوب زاد واحد في زاد 2 حاصل ضرب عددان مركبان. ممكن ننشئ الضرب بشكل جبري لأنه السؤال يطلب الشكل المثلثي، عفوا الشكل الأسي في هذه الحالة ثم الشكل الجبري. نبدأ بالشكل الأسي أولا. عندنا زاد واحد في زاد 2 هو طويلة زاد واحد في زاد 2 مضروب في أرغيومون زاد واحد في زاد 2. طبعا طويلة زاد واحد في زاد 2 نجبدوها عن طريق الخواص. طويلة زاد واحد في زاد 2 هي طويلة زاد واحد في طويلة زاد 2 كما هو الحال في التمرين رقم 2. دونك الطويلة هنا واحد وهنا واحد والجداء راح يمثل لنا واحد. أرغيومون زاد واحد في زاد 2 زائد 2 في أرغيومون زاد واحد هو عبارة عن بي على 6. أرغيومون زاد 2 هو عبارة عن بي على 4. دونك المجموع بي على 6 بي على 4 رقم 12. دونك 12 على 2 6 2 بي زائد 3 بي والجواب 5 بي على 12 زاوية غير شهيرة. إذا العدد المركب زاد واحد زاد 2 طويلته واحد عمدته 5 بي على 12 شكله الأسي اي 5 بي
على 12. هذا العدد المركب يطلب كتابته في شكله الجبري. بطبيعة الحال ما نقدرش نطبق عليه القاعدة السابقة وهي الكتابة المباشرة طويلة 1 كوس 5 بي على 12 زائد اي سينوس 5 بي على 12. هذا ما يمررناش الشكل الجبري لأن الزاوية غير شهيرة، ما عندناش القيمة المضبوطة تاعها، ما نقدروش نسقطوها هكذا بطريقة مباشرة. إذا المرور ماهوش من هذه الملاحظة. نحاول الآن باش ندير نفس الفكرة اللي قمنا بها قبل، بما أن ما نقدرش نمر من الشكل الأسي نحو الشكل الجبري وعندنا الشكل الجبري زاد 1 وزاد 2، دونك نضطر في الحالة هذه باه نمر إلى الشكل الجبري انطلاقا من الحساب الجبري فقط اللي هو حاصل ضرب زائد 1 في زاد 2 جبريا. زاد 1 هو عبارة عن جذر 3 على 2 زائد 1 على 2 بي، وزاد 2 هو جذر 2 على 2 زائد جذر 2 على 2 اي. وننشر نبسط نرتب. دونك الأول في الأول جذر 3 في جذر 2 هو جذر 6 على 4، ثم الأول في الثاني جذر 3 في جذر 2 هو جذر 6، 2 في 2 4 اي. الأول في الثاني جذر 2 على 4 في اي، وأخيرا 1 على 2 في جذر 2 على 2 هذا جذر 2 على 4 في اي مربع. اي مربع يساوي ناقص 1. نبسط الآن جذر 6 على 4 الحقيقي مع الحقيقي والتخيلي مع التخيلي يعطينا جذر 6 على 4 ناقص جذر 2 على 4 الحقيقي زائد اي جذر 6 على 4 ناقص جذر 2 على زائد جذر 2 على 4 والقسم التخيلي. دونك الله انطلاقا من هذه الكتابة الشكل الجبري لعدد المركب زاد 1 في زاد 2 اللي ما قدرناش نمرروه من الكتابة الأسية، مررناه بطريقة جبرية. وبطبيعة الحال مادام أصبح لدينا زاد 1 في زاد 2 في شكله الجبري وعندنا زاد 1 في زاد 2 في شكله الأسي معناتها في شكله المثلثي، دونك ممكن نعاود نكتب الشكل المثلثي لزاد 1 في زاد 2 اللي هو زاد 1 في زاد 2 طويلة 1، دونك هو عبارة عن كوس 5 بي على 12 زائد اي سينوس 5 بي على 12. نفس العدد المركب ونفس الطريقه اللي طبقناها في التمرين رقم 2 بمطابقه بسيطه لان اصبح الشكل اكس زائد اي ايكغيك، اكس زائد اي ايكغيك الحقيقي يساوي الحقيقي التخيلي يساوي التخيلي. نقول على العددان المركبان انهما متساويان اذا تساويا في القسم الحقيقي والقسم التخيلي، ومنه راح نستنتج فيما بعد بطريقه مباشره كوسينوس وسينوس 5 بي على 12. معناتها ممكن نكتبها جانبا بطريقه واضحه تماما. عندنا كوس 5 بي على 12 سينوس 5 بي على 12 هما مقدارين. هنا نحدو المقام اللي مقام مشترك جذر 6 ناقص جذر 2 على 4 وهنا جذر 6 زائد جذر 2 على 4. إذا باستعمال حاصل ضرب عددان مركبان نتج الزاوية غير شهيرة، وبمطابقة بسيطة حصلنا على سينوس كوسينوس زاوية غير شهيرة. نفس الملاحظة بالنسبة للمقدار الثاني اللي هو عبارة عن زاد 2 على زاد 1. زاد 2 على زاد 1 في شكله الأسي هو عبارة عن او اي بي على 4 مقسوم على او اي بي على 6 من خواص الشكل الأسي. ممكن نسقطوها بطريقة مباشرة على باش نخدم الطاولة والارجيومون. ممكن نكتب كتابة أسية الطاولة سميت واحد او على او بي هي او ناقص بي راح تكون او اي بي على 4 ناقص بي على 6. يكون الاختيار في الكتابة سواء تكتبوا بهذا الشكل وتختزلوا أو تعاودوا تكتبوا الطاولة تكتبوا الارجيومون الخواص تاع الطاولة والارجيومون. والجواب راح يكون هو او اي بي على 4 ناقص بي على 6 هي بي على 12 شفناها في المثال السابق بتوحيد المقامات. إذا زاد 2 على زاد 1 هي او اي بي على 12. وبطبيعة الحال هذا العدد المركب لا يمكن كتابته في شكل جبري لأن زاويته غير شهيرة، وبالمطابقة راح نستنتج فيما بعد كوسينوس سينوس بي على 12 بنفس الملاحظة اللي تعاملنا بها مع زاد 1 في زاد 2. إذا العدد المركب زاد 1 على زاد 2 في شكله الأسي يكتب او اي بي على 12. بطبيعة الحال باش نجيبوا الكتابة النهائية لازم الشكل الجبري لزاد 2 على زاد 1 اللي هو زاد 2 جبري جذر 2 على 2 زائد جذر 2 على 2 اي على جذر 3 على 2 زائد 1 على 2 اي. لاحظوا يمكن توحيد المقام في الوسط توحيد المقام في المقام. دونك هنا يصبح زائد وهذا زائد. طبعا المقام مشترك هنا 2 المقام
رقم مشترك هنا 2 يختزل، والنتيجة تصبح جذر 2 زائد جذر 2 إي على جذر 3 زائد إي. وطبعا للحصول على الشكل الجبري نضرب نقسم في مرافق المقام، تصبح جذر 2 زائد جذر 2 إي في مرافق المقام جذر 3 ناقص إي. المقام جذر 3 زائد إي في المرافق جذر 3 ناقص إي. مربع الأول زائد مربع الثاني يعطينا 3 زائد 1 4 إكس كاري كاري، وهذا ينشر جذر 6 أول في الثاني ناقص جذر 2 إي، ثم الثاني في الأول جذر 6 إي، ثم الثاني في الثاني جذر 2 ناقص جذر 2 إي مربع هي عبارة عن زائد جذر 2. والناتج النهائي راح يكون جذر 6 زائد جذر 2 قسم الحقيقي زائد إي جذر 6 ناقص جذر 2 قسم التحقيقي مقسوم على 4. إذا في الأخير نحصل على العدد المركب زائد 2 على زائد 1 في شكله الجبري النهائي اللي هو جذر 6 زائد جذر 2 على 4، كنا شفناه في المثال السابق، زائد إي جذر 6 ناقص جذر 2 على 4. هذا العدد المركب زائد 2 على زائد 1 في شكله الجبري، وهو معلوم في شكله الأسي اللي ممكن نكتبوه مباشرة طاولة واحد، دونك هو كوس بي على 12 زائد إي سينوس بي على 12 إكس زائد إي إكراك إكس زائد إي إكراك بالمطابقة بين 1 و 2 ينتج هذا هو. وعليه راح يكون كوس بي على 12 هو جذر 6 زائد جذر 2 على 4، وسينوس بي على 12 هي جذر 6 ناقص جذر 2 على 4. إذا هذا بشكل مباشر الكتابة الأسية المثلثية الجبرية وتوظيفها في الحصول على سينوس كوسينوس زاوية غير شهيرة عن طريق خواص العدد المركب، خواص الطاولة وخواص الضرب. طبعا بقى لنا سؤال أخير في التمرين وعنده ملاحظة إضافية. لاحظوا ثالث سؤال كان في التمرين هو الحصول على كوسينوس 7 بي على 12، دونك عندنا 5 بي على 12 سينوس كوسينوس بي على 12 سينوس كوسينوس. هنا ما ظهرتش الزاوية 7 بي على 12. المطلوب هو استنتاج الزاوية عفوا سينوس 7 بي على 12. سينوس 7 بي على 12 لو أن هذه الزاوية ماهيش متوفرة لكن عندها علاقة مباشرة. عادة هذه الاستنتاجات متعلقة بمجموعة من دساتير التحويل اللي هي الزوايا المكملة والمتتامة على الشكل سينوس بي على 2 زائد ألفا كوس بي على 2 زائد ألفا وهكذا. دونك هذا النوع من التطبيقات يحتاج إلى إعادة مراجعة لهذه الدساتير اللي في بعض الأحوال نصادفها كأسئلة مباشرة في التمرين. إذا نرجع هنا إلى السؤال، وكاين علاقة مباشرة بين هذه الزاوية هي 7 بي على 12 وإحدى الزوايا هذو اللي موجودين هنا. دونك لاحظوا 7 بي على 12 عندها علاقة إما بالبي على 12 أو بال5 بي على 12. دونك لو حاولنا بملاحظة بسيطة لاحظوا بلي 7 بي هي 6 بي زائد بي، نحتاجو بي على 12، دونك نكتبو 6 بي زائد بي هو 7 بي، بح 6 بي على 12 زائد بي على 12. 6 بي على 12 هي بي على 2، 6 مع 12 يعطينا 2، بمعنى سينوس 7 بي على 12 ما هو إلا سينوس بي على 2 زائد بي على 12. وهنا نضطر باش نرجع إلى الدساتير، والدستور المطلوب هو سينوس بي على 2 زائد ألفا. لاحظوا بي على 2 نضيف له ألفا، دونك هذه الزاوية ألفا اللي هي هنا هذه ألفا. إذا المطلوب هو سينوس بي على 2 زائد ألفا. لو أخذنا دائرة مثلثية باش نعرفوا الاستنتاج تاع الدستور، في الدائرة المثلثية لاحظوا وجود الزاوية ألفا، هذه ألفا
عندنا سينوس الفا هو هذا الارتفاع، دونك هذا سينوس الفا، وهذا راح يكون كوس الفا. الان لو اخذنا البي على 2 وضفنا لها القوس هذا الفا، نحصل على هذه الزاويه ككل، دونك هذه الفا وهذه بي على 2 زائد الفا. بملاحظه بسيطه نلاحظ ان هذا يمثل الكوس، دونك هذا الضلع هو كوس بي على 2 زائد الفا، وهذا الارتفاع هو سينوس بي على 2 زائد الفا. هذا المثلث وهذا المثلث هادو متقايسان، يعني كأننا خدينا مثلث وزدنا له طورناه 90 درجة، راح ينطبق هذا الضلع على هذا الضلع وينطبق هذا الضلع على هذا الضلع. لكن راعيوا الإشارات في الحساب، هذا موجب هذا سالب، هذا موجب هذا موجب. ما هو المطلوب هنا؟ سينوس بي على 2 زائد الفا هو هذا. سينوس بي على 2 زائد الفا هو نفسه هذا اللي هو كوس الفا، وعليه نضع الدستور سينوس بي على 2 زائد الفا هو عبارة عن كوسينوس الفا. توجد مجموعة من الدساتير في الدائرة المثلثية يجب مراجعتها، خاصة بالنسبة للقسم الرياضي والتقني الرياضي، لأن عادة مجمل التمارين تكون فيها هذه الملاحظات الحسابية الإضافية. بالنسبة للقسم العلمي في بعض الحالات أيضا نصادف هذه التطبيقات العددية. إذا سينوس بي على 2 زائد الفا تساوي كوس الفا، ونجي نطبقها هنا. دونك سينوس بي على 2 زائد بي على 12 هاي الفا هي كوس الفا، هي كوس بي على 12. وبما ان البي على 12 متوفر عندنا كوس بي على 12، اذا واش ينتج؟ هذه هي 7 بي على 12. اذا سينوس 7 بي على 12 هو نفسه كوسينوس بي على 12. اذا سينوس 7 بي على 12 يساوي كوس بي على 12 ناخذوه كما هو جذر 6 زائد جذر 2 على 4، وهو الناتج المطلوب أو الاستنتاج المطلوب. فكان الغرض من هذا التمرين هو توظيف الخواص واستخراج قيم سينوس كوسينوس زوايا غير شهيرة عن طريق خواص ضرب اسمها رفع القوة إلى الأعداد المركبة. دونك انتبهوا من هذه الاستنتاجات اللي هي نوعا ما غير مباشرة لكن بسيطة ممكن نوصلوا لها بشكل حسابي ومباشر. دونك شكرا على حسن انتباهكم، وفي الفيديو القادم إن شاء الله نكمل باقي التمارين السلسلة. شكرا.